الطلاب اللي يردون الدخول الشامل، حط لايك للفيديو واشتركوا بقناتنا وانضم لقناتي مال التليجرام. ما اريد اصيح وما اريد اعصب، ولكن بقت عندك ايام قليلة وتفصلك، اما يعطونك الدخول الشامل او ما يعطون الدخول الشامل. فحط لنا لايك ولا تبخل باللايك، كائن من يكون، كنت من المراحل المنتهية او كنت من المراحل الغير المنتهية، حط لايك واشتركوا بقناتنا على مود يوصل الفيديو الى وزارة التربية. رابط قناتي مال التليجرام في اول تعليق مثبت، انضم لها. هنا انا سويت تصويت على الدخول الشامل، وقبل لا ابدا بالتصويت هاي رسالة الى وزارة التربية. نطالب وزارة التربية باعطاء الدخول الشامل لطلاب الثالث المتوسط الصباحي والمسائي والخارجي والطلاب اللي مقدمين على الانتساب. كذلك نطالب وزارة التربية باعطاء الدخول الشامل لطلاب السادس الاعدادي الصباحي والمسائي والخارجي والطلاب اللي مقدمين على الانتساب. هنا سوينا تصويت عن طريق قناتنا مال التليجرام، حط لنا لايك للفيديو ولا تبخل باللايك واشتركوا بقناتنا ولا تبخل بالاشتراك واللايك. طلاب الثالث المتوسط الصباح والمساء والخارج والانتساب والسادس الاعدادي بكل فروعه، اثبتوا وجودكم بهذا الفيديو، اشتراك ولايك، كذلك تنضم لقناتنا مال التليجرام. راح تقول لي ياقوت ليش انت جاي تقول لايك واشتراك؟ على مود الفيديو يصعد، لان بقت عندكم ايام قليله. هنا سوينا عندنا التصويت، يقول هل توافق على المطالبه بالدخول الشامل؟ نعم اوافق او نعم ما اوافق. تمام، احنا حاليا شفنا هذا التصويت وسوينا اول مناشده نرفعها الى وزاره التربيه. هذا المناشده تحفيز للطالب، نريد نشوف اكثر الطلاب اللي يحطون لايك ومتابعه وكذلك الاشتراك، ينضمون لقناه مال التليجرام على مود استمر بالمناشده. اكرر واقول بقت عندكم ايام قليله على مود نحصل على الدخول الشامل، لا تبخل باللايك وكذلك الاشتراك وتنضم لقناه مال التليجرام، رابطها في اول تعليق مثبت، ودمتم في امان الله.